السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير. كما راكم تشوفوا هنايا راني في Medinea Center، exactement في الحانوت تاع Printemps. الحاجة اللي عجبتني فيه داير لكم زعما كاع صوالح assortis كيما شفتوا في البداية تاع الفيديو، صوالح في ال saumon، شغل زعما تماريو صوالحكم. والحاجة اللي remarquيتها في هذا ال magasin هذا تاع Printemps تاع المواعين، شغل جايب style شغل classe، يعرفوا داك ال style زعما تاع النسا اللي يبغوا يماريو les couleurs، فهمتوا؟ زعما شغل جايبين لكم صوالحكم. هذه هي الحاجة اللي عجبتني فيه. تلقوه من داك كيما هكا، شوفوا هاد المغارف وكاع من داك تلقوه حاجة زوج ثلاثة ما كاينينش في centre-ville. هذه هي الحاجة اللي عجبتني. شوفوا هاد المغارف كي دايرين، بزاف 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 صوالح، بزاف صوالح يهبلوا، ماشي كيما تلقوهم برا. وكاين صوالح اللي تلقوهم كاينين partout. سمحوا لي هنا كنت شوية نخاف، خفتهم لا ما يبغوش التصوير. كاين شي بلايص لي normal. كاين شوفوا تاني هاد تاع المواعين شحال شابين. كاين بزاف صوالح اللي انا ما شفتهمش زعما صراحة، مولف ندور بزاف les magasins هكا تاع المواعين، كاين شي صوالح بزاف ما كاينينش كاع. وشغل جايبين هكا صوالح des gradations تاع les couleurs منا، زعما وحده كي تبغي دير كوزينه شابه تاعها et tout، تبغي زعما دير حاجة vraiment classe كاين. شوفوا هذا شحال شباب. كما تعرفوا ال gris toujours يتمشى مع كلشي tendance، مع les frigos، مع باش ديروا صوالحكم. ثاني جايبين هادو تاع les chaises كيما هاك، les serviettes، كلشي les torchons هادو ثاني تاع الزاج. وكاين شي صوالح اللي زعما كيما هكا كيما هادو هكا كاينين زعما شغل، بصح هما عندهم كلشي les prix ça va، كاين اللي شوية غاليين كاين اللي رخاص، زعما عينكم ميزانكم. بصح زعما باش تلقوا حاجة vraiment شابه وديروها غير نتوما هكا ماشي دايرة بزاف وكاع، باينة بلي غادي تزيدوا شوية تاع دراهم. عجبوني بزاف هاد الطباسه هادو en plastique. هادو صح تاع les épices تاع مايونيز كيتشوب كلشي، هادو راك تشوف فيهم كاع بلاستيك. عجبوني les couleurs يهبلوا، vert d'eau، le jaune، ال blanc. وهادو تاع الفريجيدير كيما هاد الموديل ما شفتهش بزاف ثاني داير. زعما الحق الناس كانت تشري parce que le moment تاع رمضان وكلشي. صح هادو تاني كاينين تلقوهم برا. منا داير les thermos، داير الكيسان تاع ليموناد تاع ال jus، كيما par exemple هاد les verrines جايين شابين بزاف، ما شفتهمش صورتهم خطره في حوايج واحد اخرين، جايين الزاج تاعهم ثقيل ثقيل ماشي كيما الاخرين، الموديل تاعهم تحسوه شوية différent على الاخرين. هادو طباسه هنايا دايرين بزاف les modèles، كاين simple كاين كيما هادو في ال gris هكا، عجبوني ثاني بزاف. كل موديل فيه كاع صوالحه، فيه طباسه ovale، فيه طباسه صغار كبار، الغرافي. عجبوني les cuillères triangle rond، ما كاينينش صراحة هاد ال cuillères ما شفتهمش. حنا نسا دائما نبغو نديرو la touche تاعنا، نبغو نديرو حاجة ماشي كيما كاع الناس. ما تقولوليش غير راكي تخوفي في la vidéo، لخاطرش les sécurités اللي كانوا تما قعدوا هكا يخزروا في التليفون، c'est pour ça j'étais pas à l'aise باش نصور. هنا تاني حاطين يعجبوني هكا les assiettes في ال noir. ان شاء الله تكون عجبتكم الجولة.